سيف جيب لي سيف. جيبها عندي. جيبها عندي. لا تجي. خله ايش فيك انت؟ شنو؟ ايش فيك انت؟ ما فيني شيء يعني واحد يتصدق من دون ايده يعني واحد يتصدق عقب جيت اركب معي. شنو؟ يعني واحد يعني يتصدق تقطعون صلاته. اي صلاة والله ما يجوز والله. يعمل خير يا فراج. انا اسوي لكم خير تجيبون الشر. قم وزع. طيب زين. قم وزع. قم خلصني. اخلص. حتى تليفونه ما كمل سناب. خلصني. تعال اركب. يا ولد. احمد يا جماعه هو يعمل خير. يا جماعه مالكم هي الحكايه. تعال احمد بالواحد كل واحد يلا روح يلا. خافش لا سيب لا كل واحد وحده. ايوه ماما احمد ها سوي دعاء ها دعاء حسنا في احمد ها. نعم يلا كله الله يجزاك خير يا ابو. امين كله واحد يعمل صدقه على صدر بس. خلاص يا ابو مينا. خلاص حبيبي اسمع ارجع لورا نقول كل واحد. هم مدبش سووا دعاء احمد ها ماما ها سووا دعاء. ماما فراج سووا دعاء اخو احمد ها. ابو مينا اركب ما سويت شيء غلط يعني. اركب. شنو بروح انا مع ابو مينا. فراج ما في شيء. يعني نجيب المشاركه قبل رمضان والله العظيم كثر الصدقه والله زينه والله تزيد من حسناتك والله يا فراج. معاي 5 بعد زين بعطيه. مدير تعال ها كله ربع كله اي كلكم